السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الكرام، كيف دايرين؟ كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو ديال اليوم. ليلة امس تم عرض حلقة مشوقة من مسلسلكم المغربي على غفلة. حلقة امس توفات شخصية امينه اللي كتلعب الدور ديالها الممثلة القديره مونيه المكيمل. محبي هذا المسلسل ومتتبعي المسلسل ما تقبلوش وفاه هذه الشخصية وجاتهم صدمة كيفاش ان هذه الشخصية اللي كانت يعني محورية في المسلسل تموت بهذه الطريقة. هذا الشيء علاش مباشرة بعد انتهاء حلقة الامس انهالت بزاف الرسائل على الممثلة مونيا الكمل اللي كانوا كيطلبوا فيها المتتبعين والمحبين ديالها انها تخرج فيديو توضيحي. وفعلا مونيا المكيمل خرجت واحد الفيديو اللي كانت هي ايضا كتنهار فيه بالبكاء على وفاه شخصية امينه. نخليكم مع تصريح الممثلة القديره مونيا المكيمل. كلشي كيقول لي طلي طلي طلي. شوفوا داكشي اللي نتوما كتكتبوا لي في الميساجات هو نفس احساساتي. انا متعاطفه مع شخصية امينه، والله ما عندي ما نقول لكم. والله شكرا على شنو كتكتبوا لي. Je suis pas bien.